حتام تطعننا في الظهر حتاما. لا دام ملكك إي والله لا دام. يا خائن الحرمين الظلم أنطقنا، وينطق السيف صمت الجرح إيلاما. وليس فيك الذي نهواه في ملك، ولست ممن يهز الأرض إن قاما. ولست فينا أبا بكر ولا عمرا، ولست في نخوة الفرسان صداما. ولست أشرفنا جدا ولا نسبا، ولست أرفعنا خالا وأعماما. فيهم بنص الشرع حكاما، رفعت ربعك فوق الناس منزلة، وصرتم حول بيت الله أصناما. وأقدسوا الأرض فوق الأرض قاطبة، جعلتموها وحاش الأرض حماما. ما ضرنا الفرس إلا منك منبطحا، تخوض معركة الإقدام إحجاما. حاربت 20 حوثيا فما انتصرت جنود جيشك أعواما وأعواما. من أين تعرف حزم الحرب زعنفة؟ ومن متى أصبح الصرصور ضرغاما؟ وسمت العرب الصمصام ممتشقا، ولم تسمي أداة الرقص صمصاما. والسيف للحرب لا للرقص يا ملكا، أهانه الله فيما رام إن راما. ما كان أصبح في كفيك ممتهنا. جاء شهر الحج منكسرا، أنوي وألبس ثوب الحج إحراما. وكنت تمنعني ظلما، فإن نزلت فيكم إذنك يصير الكل خداما. أسلاف تاجك أستثني الشهيد بهم، كانوا عبيدا لأهل الظلم ظلاما. بعت العراق عراق الأكرمين أبا، وبعت من بعده صنعاء والشام. والآن تشحذ سيف الغدر تشحذه، وتعلن الحرب أقلاما وإعلاما. تبت يداك وما في الأرض من حجر إلا يسميك دون الناس هداما. تبت يمينك واليسرى بما غدرت، واتفو عليك عدو الله إرغاما. وعليك عدو